ايوا الخوت، هذا الفيديو هذا واحد افريكان واحد الصاك ديال البيضة فين في كازا، في المدينه، في سوق النموذجي. المهم اللي في المدينة وتعرف كازا، سوق النموذجي في les Africains. ترى والو، مبغاش يتفك معاهم حتى شي ربعه ال touristiques، بوليس touristique، والو، تيغوت هاد البسمة تيغوت، ولكن داروا لي كنصرعوها. صراحة تحية للسلطات الصراحه. مشينا les Africains اخويا، تيبيعوا البيضة بزاف كازا في سوق النموذجي، كوكايين، شي البوفا كوكايين عصا. ما كاين لا خدمة لا والو، جاي المغرب راه تيجيو، كاين اللي تيخدم وكاين اللي تيخدم من نيتو عايش بالحلال، ولكن الاغلبية البيضاء. ما كلكمو في طاكسي احمر والو، شو رجليه ضرب واحد البوليسي في وجهه، والو راه صاحبي راه مصيبة صاحبي، والو صاحبي. والسوق النموذجي ديما تيخرجوا منه شي واحد، ديما تيخرجوا منه شي واحد من les Africains. والله الا ديما، شحال من مرة انا كنسكن حداه، شحال من مرة كنلقاهم مشادين شي واحد غاديين به. اخويا قضية حامضه اخويا، les Africains تا هما كثروا في البلاد اخويا. الصراحة حنا ماشي عنصريين، ولكن الحق غنقولوا راه les Africains كثروا، راه كثروا واحد الكثوريه، راه ما مفهم الله هي ما كاينه صح. كتطلع في طوبيس في الايام كتلقى نص الطوبيس les Africains صح. ما كاينش نقول ديك الكلمة نطيحهم تعنصروا معاهم، حيت كاينين المغاربة تما حارقين في اوروبا، تما ما تبغيهمش اللي هي تعرضوا للعنصريه، ولكن les Africains ديال المغرب تصروا بزاف، والله تتصروا وتدوروا ولا تضربوا مع شي مغربي تيدوروه. ما دابا كاع بوليس، هما شو بوليس لقاو معاهم مشاكل اصاحبي، وشدوا بصاك ديال البيض ومازال تيخرج في عيني. ولكن صراحة تحية الرجال ديال ال brigade touristique، فهمتيني، يطرقوا مع المسمار. ايوا اخوتي، المهم حضروا راسكم، les Africains اخويا ولاو واعرين او تينصبوا، ماشي كاملين باش ما نظلموا حتى واحد، ولكن الاغلبية. صراحة يجب الحيطة والحذر اخوان. يلا خوتي، فيديو اخر ان شاء الله.